عسلامتكم، انا سلوى النابلي من اندى العالم العربي. حبيت نقول لكم اللي هذه المشاركة نتاعنا ما تتعدش، على خاطر شاركنا برشا مرات في معرض الكرم. Toutefois عندنا عامين عملنا pavillon spécial فيه الحرفيات والحرفيين الجدد اللي ماخذين قروضات من اندا تمويل. عندنا les jeunes créateurs، نعاونوهم باش يشاركوا معنا في البرنامج نتاع تطوير المشروع نتاعهم sur le plan design. عندنا مروه جديدة تعمل في les sacs en cuir، ils sont très beaux. عندنا الشبكة نتاع غار الملح، عندنا ال poterie نتاع سجنان. هذوما les produits نتاع السنه. العام الجاي ان شاء الله يكونوا عندنا d'autres produits. عندنا une nouvelle conception aussi اللي هي sur le design par rapport à un thème bien précis، اللي هي السنة اخترنا الزليزه نتاع تونس المعروفه. Donc عندنا thème كامل بهذايا، on a adapté الحولي للزليزه، الشبكة للزليزه، القفاف للزليزه، voilà. بخلاف ال pavillon نتاعنا fait main، عندنا اكثر من 50 حريف ماخذين قرض من اندا تمويل، عاوناهم احنا في ترويج المنتوج وخذينا لهم des stands يشاركوا معنا، يشاركوا هما بفلوسهم هذوما خاطر تطوروا. ومرحبا بكم، عندنا برشا برشا منتوج في اللباس، في الحلي، في العرايس، في الجلد. Donc يجيو في الفوطه، يجيو زورونا، مرحبا بكم.